تعاني النساء الحوامل من الأرق وصعوبة في النوم خلال جميع مراحل الحمل، لكنها أكثر شيوعا في الثلثين الأول والثالث من الحمل، ومع وجود الأعراض المزعجة للحمل كالذهاب إلى الحمام بكثرة أو تغير الهرمونات ومشاكل الحمل مثل حرقة المعدة، يصبح النوم المريح أمرا صعبا لكنه غير ضار بالنسبة إلى الجنين. ويوجد العديد من الأسباب المؤدية إلى قلة النوم عند الحامل، ومنها ما يلي: الحاجة إلى التبول المتكرر، الغثيان والتقيؤ، ألم في الظهر، ألم في الثدي، عدم ارتياح في البطن، تشنجات عضلات الساق، ضيق في التنفس، حرقة في المعدة، الأحلام المتكررة. ويمكن أن تكون الأسباب الأخرى للأرق مرتبطة بالقلق، إذ قد تشعر الحامل بالقلق من المخاض والولادة، أو القلق بشأن كيفية تغيير أسلوب الحياة وتدارك حياة الأمومة الجديدة. وقد تتمكن هذه الأفكار من الأم وتبقيها مستيقظة طوال الليل، فليس من السهل تشتيت هذه الأفكار والتخلص من مخاوف الولادة. وقد تعاني الحامل من قلة النوم واضطراباته خلال فترة الحمل، إذ تترافق قلة النوم مع عدة أعراض، ومنها ما يلي: الأرق، فتشمل أعراض الأرق صعوبة النوم أو صعوبة الاستيقاظ بشكل مبكر، أو الشعور بالإجهاد. وقد يؤدي الأرق المرتبط بالإجهاد أو القلق بشأن المخاض والولادة أو الموازنة بين العمل والأمومة إلى فقدان كبير للنوم. وقد يحفز اضطرابات الحمل مثل الغثيان وآلام الظهر وحركات الجنين متلازمة تململ الساقين، إذ تتضمن الأعراض شعورا بالانزعاج في الساقين، وأحيانا ما توصف بأنها واخزة أو نابضة أو مؤلمة. وقد تزداد سوءا في الليل أو في ساعات قبل النوم، إذ تساعد الحركة أو التمدد في الشعور بالراحة. توقف التنفس أثناء النوم، وهو اضطراب في النوم، إذ يتوقف التنفس عدة مرات أثناء النوم، بالإضافة إلى الشخير العميق الذي يصاحبه توقف طويل في النفس ولهاث أثناء النوم أو الشعور بالاختناق. الارتجاع المعدي المريء الليلي، والمعروف أيضا باسم حرقة المعدة، إذ تعد جزءا طبيعيا من الحمل، ومع ذلك يمكن لارتجاع المريء ليلا إتلاف المريء وإزعاج الحامل عند الخلود إلى النوم. التبول الليلي المتكرر، فتعد الحاجة المتكررة إلى التبول في الليل صفة شائعة للحامل، ويمكن أن تؤدي إلى قلة النوم. ونظرا للتغيرات الهرمونية التي تطرأ على المرأة الحامل، بالإضافة إلى غيرها من الأعراض المزعجة للحمل والتي تتسبب في قلة النوم، يوجد عدة خطوات للمساعدة في تهدئة العقل واسترخاء العضلات وتحسين وضع النوم للحامل، ونذكر منها الآتي: التدليك، فيساعد في إراحة العضلات المتوترة والمتعبة، ومن الأفضل الحصول على التدليك عند معالج له خبرة في العمل مع الحوامل، واستخدام طاولة ووسادة مصممة لهذا الغرض، بالإضافة إلى التدليك المنزلي للقدمين أو اليدين أو الرقبة، مما يساعد في الاسترخاء قبل النوم. التنفس العميق، فيمكن أن يساعد التنفس العميق والإيقاعي في تخفيف توتر العضلات وخفض معدل ضربات القلب والمساعدة في النوم بشكل أسرع، ويجرى ذلك عن طريق الاستلقاء على السجاد أو السرير مع تمدد الساقين، خاصة في النصف الثاني من مدة الحمل. وينصح بالاستلقاء على الجانب الأيسر أو إسناد وسادة أسفل الجانب الأيمن من الظهر إذ تميل قليلا إلى اليسار، ويمكن وضع وسادة بين الساقين للحصول على الدعم، ثم إجراء التنفس ببطء من خلال الأنف مع فم مغلق، إذ يجب الشعور بتمدد الصدر أثناء ملء الرئتين بالهواء، ذلك لبضع ثواني، ثم الزفير من خلال الأنف لمدة 4 ثواني. استرخاء العضلات التدريجي، ذلك بالتركيز على كل عضلة على حدة بالتناوب بين الجانبين الأيمن والأيسر بعد الاستلقاء على الأرض أو على السرير، وتمرين عضلات اليدين والساعدين والفك والكتفين والظهر والفخذين والساقين. كما يمكن أن تؤثر قلة النوم سلبا على الصحة العامة، كما أن لها تأثيرا خطيرا على الحامل، فقد تؤدي إلى مضاعفات عديدة مثل ارتفاع ضغط الدم ومرض سكر الحمل، وغالبا ما يتفاقم الشخير وانقطاع النفس الانسدادي النومي، أو يزداد سوءا أثناء الحمل، خاصة خلال الثلث الثاني والثالث بسبب قلة النوم للحامل. وفي بعض الحالات تؤثر قلة النوم على الجنين النامي، إذ يتسبب اضطراب النوم بتراجع كميات هرمون النمو المفرزة والضرورية للجنين، الأمر الذي قد يؤدي إلى مشاكل وعيوب في نمو الجنين.